فجأة كده بقى الكلام عن المغنيسيوم في كل مكان، سوشيال ميديا، برامج وبين الناس، وكأنه بقى الحل السحري لكل مشاكلنا. بس يا ترى إيه الحقيقة ورا كل ده؟ هل هو فعلا بالعظمة دي؟ ولا ممكن يكون مجرد ترند جديد واخد أكبر من حجمه؟ يلا بينا نفهم القصة دي من أولها. خلينا نبدأ بسؤال مهم. إيه اللي بيخلي أي حد النهاردة يفكر إنه محتاج ياخد مكمل مغنيسيوم؟ ممكن عشان يسمع إنه بيحسن النوم، أو يمكن عشان موضوع الأعصاب والتوتر اللي بقى جزء من حياتنا اليومية. طب والشد العضلي اللي بيجي فجأة ده؟ في ناس كمان بتاخده عشان يساعد في تنظيم سكر الدم. كل دي أسباب مشهورة جدا، وهي اللي خلت المغنيسيوم على لسان كل الناس. بس القصة مش بالبساطة دي خالص. الحقيقة العلمية ورا المغنيسيوم فيها تفاصيل كتير ومهمة، ولازم نفهمها كويس قوي قبل ما ناخد أي قرار. طيب، عشان نفهم الحكاية كلها على بعضها لازم نرجع خطوة لورا ونسأل سؤال أساسي وبديهي جدا. علميا بقى، إيه هو المغنيسيوم ده أصلا؟ بصوا، أول وأهم حاجة لازم نعرفها إن المغنيسيوم ده حاجة اسمها معدن أساسي أو essential mineral. يعني إيه الكلام ده؟ ببساطة شديدة ده معناه إن جسمنا مش بيعرف يصنعه بنفسه، ففيش مصنع مغنيسيوم جوانا، لازم وضروري ناخده من الأكل بتاعنا عشان الجسم يعرف يشتغل صح. طب يا ترى جسمنا فيه منه قد إيه؟ حوالي 25 جرام بس. ممكن الرقم يبان صغير، يعني حوالي معلقتين كبار، لكن 25 جرام دول يا جماعة تأثيرهم جبار. طيب ال 25 جرام دول راحوا فين؟ متوزعين إزاي في الجسم؟ أغلبهم يعني حوالي 60% متركزين في العظم، وده طبعا بيفسر ليه هو مهم أوي لصحة العظام. وال40% اللي فاضلين دول بقى متوزعين على كل حتة تانية، العضلات والأنسجة وسوائل الجسم. وهنا بقى نيجي للنقطة الأهم. المغنيسيوم ده عامل زي المساعد أو الكوفاكتور زي ما بيقولوا لأكتر من 300، تخيلوا الرقم، أكتر من 300 تفاعل كيميائي بيحصل جوه جسمنا كل لحظة. الرقم ده لوحده كفيل يورينا قد إيه المعدن ده حيوي ومهم جدا. يعني ببساطة لما مستواه بيتأثر كل العمليات دي بتتلخبط. بنتكلم عن إيه؟ بنتكلم عن إنتاج الطاقة نفسها، عن الإشارات اللي المخ بيبعتها للعضلات، عن انقباض العضلات واسترخائها، وحتى عن حاجات زي تنظيم ضغط الدم ورد فعل الجسم للإنسولين. كل ده مربوط بيه. طيب، بما إننا جبنا سيرة الطاقة، دي نقطة تستاهل نقف عندها شوية. إيه علاقة المغنيسيوم بموضوع الطاقة ده بالتحديد؟ اسمعوا المعلومة دي عشان هي فعلا مدهشة. عملة الطاقة في جسمنا اللي العلماء بيسموها ATP، كل جزيء واحد منها لازم يمسك في ايد جزيء مغنيسيوم عشان يعرف يشتغل. من غير المغنيسيوم ال ATP ده بيبقى عامل زي الفلوس اللي في البنك بس من غير كارت سحب، موجودة لكن مش عارفين نستخدمها. يعني بالبلدي كده، لو المغنيسيوم مش كفاية، مصنع الطاقة في الجسم مش هيشتغل بكامل كفاءته. بس، وهنا في بس كبيرة ومهمة، ده مش معناه إن كل واحد حاسس إنه تعبان أو مرهق يبقى لازم يكون عنده نقص مغنيسيوم. لا، الموضوع أعقد من كده بكتير. وده بالظبط اللي بيوصلنا للسؤال الأهم يمكن في القصة كلها، حقيقة نقص المغنيسيوم. هل فعلا في أزمة وكلنا عندنا نقص زي ما بنسمع؟ بس وسط كل الكلام ده، إيه الحقيقة وإيه المبالغة؟ هو ده اللي جاي نفصصه سوا النهاردة. يعني السؤال اللي كلنا بنسأله دلوقتي بقى واضح: هل المغنيسيوم ده فعلا مكمل غذائي معجزة هيحل لنا كل مشاكلنا الصحية؟ ولا هو مجرد موضة، ترند جديد وهيعدي زي غيره؟ خلينا كده في الكام دقيقة الجاية دي ندور ورا الأدلة العلمية ونشوف القصة فيها إيه. طيب، يلا بينا ندخل في الجد. هنتكلم عن أكتر 3 فوائد الناس دايما بتربطها بالمغنيسيوم، ونشوف بقى هل الكلام ده وراه علم حقيقي ولا هي مجرد وعود وخلاص. نبتدي بأول حاجة، صحة القلب. الكلام اللي بيتقال إن المغنيسيوم ممكن يقلل ضغط الدم ويقلل خطر السكتات الدماغية، كلام جميل جدا، بس لما نبص على الحقيقة العلمية الموضوع أعقد من كده سنة. أغلب الأبحاث اللي بتقول الكلام ده هي دراسات معمولة بالملاحظة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني العلماء لاحظوا إن الناس اللي بتاخد مغنيسيوم صحة قلبهم بتميل تكون أحسن، بس ده مجرد ارتباط. الدراسة دي مش بتقدر تجزم وتقول إن المغنيسيوم هو السبب المباشر. والفرق بين الارتباط والسببية ده دي نقطة جوهرية ومهمة جدا جدا. طيب، نروح لتاني حاجة مشهورة قوي، سكر الدم. بيتقال إن المغنيسيوم بيحسن حساسية الأنسولين في الجسم، والحقيقة في دراسات بتدعم الكلام ده، بس في لكن كبيرة.
الدراسات دي نفسها بتقول إن التأثير ده يعني متواضع، مش حاجة خارقة. والأهم من كل ده إن المغنيسيوم عمره ما يكون بديل للعلاج الأساسي. يعني لو حد عنده سكر أو مقاومة أنسولين ما ينفعش أبداً يسيب علاجه ويعتمد على المغنيسيوم. ونوصل بقى لأكتر حاجة الناس بتتكلم عنها، النوم والروقان. بيقولوا إن المغنيسيوم ده بيهدي الأعصاب ويساعد على الاسترخاء. طيب العلم بيقول إيه؟ الحقيقة إن الأدلة هنا لسه مش قوية كفاية، أغلبها جاي من دراسات صغيرة. ومش بس كده، دي غالباً اتعملت على ناس معينة زي كبار السن مثلاً، فصعب قوي ناخد النتائج دي ونعممها على كل الناس. القصة لسه محتاجة أبحاث أكتر بكتير. طيب ممكن حد يكون بيسمع دلوقتي وبيقول استنوا بس، أنا جربت المغنيسيوم ده وما حسيتش بأي فرق. وده سؤال في محله تماماً، والإجابة عليه بتودينا لأهم نقطة في الموضوع كله، وهي ببساطة مش كل المغنيسيوم زي بعضه خالص. السر كله في مصطلح ممكن يبان مكلكع شوية، البايو افيلابيليتي أو التوافر الحيوي، بس الموضوع أبسط مما نتخيل. ببساطة شديدة ده معناه قد إيه من المادة اللي بناخدها دي جسمنا بيعرف يمتصها ويستفيد منها فعلاً. يعني مش كل اللي بناخده الجسم بيستعمله. فكل ما النسبة دي أو التوافر الحيوي كان أعلى، كل ما كانت الفايدة اللي ممكن ناخدها أكبر. ودلوقتي نيجي للجزء المهم، الجزء العملي، الخلاصة اللي هتساعدنا نفهم أشهر أنواع المغنيسيوم، والأهم نعرف نختار إزاي. بصوا كده معايا على الجدول ده، الفروق واضحة جدا. نبدأ بالأوكسايد أو الأوكسايد، ده امتصاصه ضعيف قوي وعشان كده تأثيره الأساسي بيكون ملين مش أكتر. بعده الستريت أو السترات، امتصاصه أحسن شوية يعني متوسط، وبيستخدموه أكتر لمشاكل الهضم والإمساك. نيجي بقى للجلايسينات أو الجلايسينيتس، ده امتصاصه ممتاز، وهو ده اللي دايما بيتربط بموضوع النوم والاسترخاء لأنه كمان خفيف على المعدة. وآخر حاجة هو الثريونايت أو الثريونات، ده نوع جديد وواعد، والأبحاث المبدئية بتقول إنه ممكن يكون كويس للوظائف الإدراكية زي التركيز والذاكرة، بس لسه الأبحاث عليه في أولها. يعني من الآخر اللي نستخلصه من هنا إيه؟ إن الموضوع مش كلمة مغنيسيوم وبس، لأ، النوع اللي بنختاره هو اللي بيفرق في كل حاجة، هو اللي بيحدد الفايدة اللي هنشوفها. نختار إيه؟ الجزء اللي جاي ده هو الجزء العملي بقى. هنحط إطار واضح وبسيط عشان كل واحد يعرف ياخد القرار الصح بناء على هدفه الصح. الموضوع بمنتهى البساطة، ابدأ بالهدف. يعني لو المشكلة الأساسية هي الإمساك يبقى الأكسيد هو الحل المتخصص بده. لو الهدف هو الهدوء والنوم العميق يبقى الجلايسينات هو الصديق المفضل للمهمة دي. لو الأولوية هي دعم صحة القلب يبقى مفيش أحسن من الترات. أما لو الهدف هو تعويض نقص المغنيسيوم بشكل عام وبتكلفة معقولة فالسترات هو الخيار المتوازن والممتاز. مؤخراً لو أي حد فتح السوشيال ميديا أكيد هيلاقي كلام كتير جداً عن مكمل المغنيسيوم، فيديوهات ورا فيديوهات بتتكلم عنه كأنه الحل السحري لكل حاجة، للنوم، للقلق، لشد العضلات، بقى ترند كبير قوي. وده اللي بيخلينا نسأل سؤال مهم جدا، هل المغنيسيوم فعلا هو المكمل الخارق ده؟ ولا الموضوع كله مجرد ترند واخد أكبر من حجمه؟ خلينا نفصص القصة دي ونشوف إيه الحقيقة ورا كل الكلام ده. طيب أول وأهم سؤال لازم نجاوب عليه، هل كل الناس محتاجة تاخد مكمل مغنيسيوم؟ الإجابة ببساطة لأ. الموضوع مش إن أي حد يروح الصيدلية ويجيبه، في حالات معينة جداً هي اللي ممكن تحتاج للمكمل ده فعلاً. مين بقى الناس دي؟ بنتكلم هنا عن حالات طبية واضحة، زي مثلاً اللي عندهم مشاكل في امتصاص الجسم للأكل، أو مرضى السكر اللي حالتهم مش مستقرة. كمان كبار السن اللي أكلهم ضعيف ومش بياخدوا كفايتهم من الغذاء، أو الناس اللي بتاخد أدوية معينة زي مضرات البول. وطبعاً الحالة الأوضح هي اللي عملت تحليل وطلع عندها نقص حقيقي ومثبت في المغنيسيوم. وهنا في رقم مهم جداً لازم نركز معاه، حتى لو الشخص محتاج ياخد مكمل الموضوع مش مفتوح. الحد الأقصى الآمن في اليوم لأي شخص بالغ وصحته كويسة هو 350 ملي جرام، وده من المكملات الغذائية تحديداً مش من الأكل. طب ليه الرقم ده مهم؟ لأن لو الجرعة زادت عن كده ممكن تبتدي تظهر مشاكل. أشهر حاجة هي اضطرابات للجهاز الهضمي، وممكن الموضوع يوصل لإسهال. فمش معنى إنه مفيد يبقى ناخد منه براحتنا. النقطة دي بقى تحذير في منتهى الخطورة ولازم يتاخد بجدية تامة. أي شخص بيعاني من فشل كلوي لازم، وبنكررها تاني، لازم يرجع للدكتور بتاعه قبل ما يفكر مجرد تفكير ياخد أي مكمل مغنيسيوم. دي حاجة ما فيهاش أي نقاش. ودلوقتي وقبل ما أي حد فينا يروح يشتري أي نوع لازم نقف عند أهم محطة في رحلتنا كلها، الأمان. المعلومات اللي جاية دي مش اختيارية خالص، دي أساسية ولازم كلنا نركز فيها كويس قوي. جسمنا ذكي جدا،
الكلى بتاعتنا شغالة زي الفلتر اللي بينضف أي زيادة من المغنيسيوم، وعشان كده الحالة دي نادرة جدا. الخطر الحقيقي بيظهر إمتى؟ لما الفلتر ده نفسه اللي هو الكلى يكون فيه مشكلة. دي تعتبر علامات تحذيرية الجسم بيبعتها عشان يقول كده زيادة. لو أي حد حس بأي عرض من الأعراض دي بعد ما بدأ ياخد مكملات المغنيسيوم، لازم يسمع لجسمه ويقف فوراً. دي حاجة ما ينفعش نستهين بيها أبداً. الرقم ده مهم نحفظه، 350 ملي جرام، ده الحد الأقصى الآمن في اليوم من المكملات الغذائية مش من الأكل الطبيعي. مهم جدا نبص على جرعة أي مكمل بنشتريه ونتأكد إننا في منطقة الأمان دي. ودي يمكن أهم نقطة في الجزء بتاع الأمان كله. الناس اللي عندهم مشاكل حادة في الكلى لازم يتجنبوا مكملات المغنيسيوم تماماً. ليه؟ ببساطة لأن الكلى زي ما قلنا هي اللي مسؤولة عن تنظيم مستوياته في الجسم. لو هي مش شغالة كويس ممكن يحصل تسمم. طيب بما إن المكملات مش هي الحل الأول لمعظم الناس، يبقى إيه الأفضل؟ الإجابة موجودة حوالينا كلنا، وفي حاجات بناكلها كل يوم. خلينا نتكلم عن أفضل المصادر الطبيعية للمغنيسيوم. القاعدة الذهبية اللي المفروض نمشي عليها كلنا بتتلخص في الجملة دي: ابدأ بالغذاء أولاً. قبل ما نفكر في أي علبة مكملات، الحل الصح والأساسي موجود في طبق الأكل بتاعنا. والجميل إن مصادر المغنيسيوم الطبيعية دي أكلات لذيذة وموجودة. بنتكلم عن الخضروات الورقية زي السبانخ، والبقوليات زي العدس والحمص، المكسرات والبذور زي اللوز وبذور الشيا، وطبعاً الحبوب الكاملة. كلها حاجات سهلة جداً تدخل في نظامنا الغذائي. وده بيوصلنا لنقطة مطمئنة جداً، إن أغلب الناس لو بياكلوا أكل صحي ومتوازن غالباً بياخدوا كل احتياجهم من المغنيسيوم بشكل طبيعي من غير ما يحتاجوا لأي مساعدة من المكملات. تمام. دلوقتي بعد ما شفنا كل جوانب الموضوع، تعالوا نلخص كل ده ونوصل للخلاصة النهائية الصادقة بخصوص قصة المغنيسيوم. أول حاجة خلينا نكون واضحين، المغنيسيوم عنصر مهم جدا للجسم. دي حقيقة علمية مفيش عليها أي خلاف، دوره حيوي وأساسي لوظائف كتير في جسمنا. لكن كبيرة ومهمة، هو مش الحل السحري، مش العصاية اللي هتحل كل المشاكل الصحية زي ما بيتم الترويج له. الضجة اللي حواليه فيها قدر كبير جدا من المبالغة. وده بيقودنا للحقيقة الأهم: الصحة الكويسة مش بتيجي من حباية واحدة أو مكمل واحد. الصحة دي منظومة متكاملة: أكل صحي، حركة ورياضة، نوم كافي، وإدارة للتوتر. المكملات مش هي الأساس أبداً. وعلشان كده دي أهم نصيحة نطلع بيها من كل الكلام ده. قبل ما أي حد ياخد أي نوع مكمل، مش بس المغنيسيوم، لازم يستشير دكتور. هو وبس اللي يقدر يقول إذا كان في احتياج حقيقي وإيه هي الجرعة المناسبة والأمنة. وفي الآخر بنسيب السؤال ده للتفكير. قبل ما نجري ورا الترند ونشتري علبة المكمل، الأفضل نقف لحظة ونسأل نفسنا: يا ترى نظامي الغذائي بيقول إيه؟ وهل أنا فعلاً بدي جسمي اللي محتاجه من الأكل الأول؟ الإجابة غالباً بتكون هنا: